مساء الخير حبايب قلبي، رمضان كريم. اليوم عندنا نص كيلو لحم غنم وبانية مفرزة بالفلفل الحار، تبقى هيج خضرة. اليوم حنسوي الطريقة البانية العراقية، ابقوا ويانا. وهسه خلينا الطماطم مالتنا بالخلاط ونضربها ضربا موجعا. كل عصير الطماطم اريده هسه بروح تصفي. ورا ما عصرنا الطماطم نصفيها بمصفي ناعم ما يظل بيها قشور. اليوم نريد نسوي كبة بوتيتا. هاي عندنا نص كيلو لحم عجل وغنم مخبوط سوية، نديره بالطاوة. ظلوا على خلاف، ناس تريد كبة بوتيتا وناس تريد كبة تمن، فأنا قررت أسوي كبة تمن للحشوة كرفس ومعدنوس وراسين بصل. حنجهزهن بين ما يستوي اللحم، انتظروني. اخوان، اهم شيء البصل مال الكبة يصير ناعم حيل، يعني ايش قد ما تتصور. ها ورا ما درنا البصل شفتوا ايش قد كمية، شوفوه كله ذبل. وهسه نقول بسم الله وندير الكرفس ورا ما استوى اللحم والبصل. والكرفس نديره اخر شيء على مود بس يذبل. وهسه نقول بسم الله. العدس انسلق حكبسه بمي اللحم. شعرية بسنا الشوربة بمي اللحم، نقول بسم الله وندير الشعرية. هنا كملت الشوربة بالكامل، بقى بس نفرقع لها بصل. وهسه هيج العجينة صارت عندنا مال الكبة، حنبدي نلف الكبة، انتظرونا. وهي صارت عندنا الكبة ملفوفة وكاملة. نبدي نسوي البانية. حمسنا الثوم، نقول بسم الله وندير اللحم، نقول بسم الله ونخلي المعجون ورا ما حمست البانية. نص المعجون ويا البانية. هسه هيك البانية كملت، شو ندير؟ نجيب الزار ما لا هذا نخلي له راشي. هسه ندير الملح، بسم الله. كملت البانية، شو نقول؟ نقول بسم الله وندير لها ملح، بس أكثر شيء ندير لها جهار. قلين سمسم. أنا شو أسوي؟ عمود تصير مالحة حامضة، نقتل الحموضة مال المعجون والطماطة، ندير خاشوقة شكر. بيان هذا الشكر.